لا الخوت، كي دايرين بخير؟ ونكملوا القصه ديالنا ذكريات في الباديه ونكملوا فيما حبسنا البارتيه اللي فاتت. كان الحرث شي حاجه مقدسه عند الناس ديال الباديه، خصوصا ملي كيبدا الموسم ديال الحرث. واش ما كنذكروا العروبيه ضروري كيجي معاه الحرث. الحرث كان شي حاجه مهمه عند الفلاح، كيبدا مع حلال الزريعه، يعني غير كتروى الارض وتشبع ما، ويبداو الناس في الدوار كيوجدوا العده ديال الحرث ويدبروا على البهايم اللي غادي يحرثوا عليهم. يعني الزويجة، الزويجة هذه مصطلح كتعني جوج بهايم كتحرش بهم، وفي الغالب كتكون الزويجة إما زوج بغال ولا زوج حمير، ولا ما لقاش شي واحد مثلا جوج بغال ولا جوج حمير فراه كيربط بغال مع حمار ولا حمار مع تور، وشي مرات كاع جوج بقرات، بقرة مع حمار بقرة مع بغال. المهم اللي توفر. واهم حاجة في الزويجة هي خاصها تكون اللي على اليمين كتشد الخط مزيان وما كتبدلهاش، والوحدة الأخرى كتكون حداها كتبعها. الوالد كان كيقول بلي راه الزويجة هي أساس الحرشة، كل ما كانوا مفاهمين كل ما الحرشة كتكون مزيان. والزويجة إلا كانت حارشة فراه غادي تشد الطريق مزيان، أما إلا كان فيها العكس فراه الحرشة تخرج لك ماشي هي هادي. كانت الأرض كتكون ساردة يعني شبعانة ما، فقط الوالدة مشات لكشينة نيشان كتوجد لينا واحد الخبز كيدار في وقت الحرش سميتو خبزة محراج. والوالد شد المدرة وبدا جالس كيشتت في الروض ديال البقر اللي كان حاطو تمايا كركار كركار في البلاد. كانت الريحة كتوصلنا من بعيد، وكتير شي حاجة كتوصلنا من غير هاد الريحة هادي، هي الريحة ديال الرماد والريحة ديال الدخان من جهة الكشينة. فاش الوالد شتت داك الروض ديال البقر تمايا فوق البلاد، خرجنا العدة ديال الحرج اللي هي المحراج، زير ليها السكة مزيان، الكفايات ديال البهايم والزوجة باش كيجمعها، والقران اللي كيجمع عليهم ريوسهم، والعكاس اللي يعكس راسه، يعني البهايم الا بغا يدورو اليمين ولا اليسار كيحرك داك العكاس. والعمودة بطون، هاد العمودة بطون هادي هي واحد العود كيدوزو من تحت كروج ديال البهايم وكتشد فيه الكفايات وتربط فيه المحراج. قبل ما يقول بسم الله في الحرج كتجيب امي داك الطبق اللي فيه خبزة محراج وكتربط فيه المحراج، وكيبدا يفتت دوك الخبز كيقرطوه طريفات صغار وكنعطيو معانا للجيران، كنقسموه طراف صغار بزاف وكتعطيه لكل واحد شوية، وكتقول لينا والله يجعل البركة في الغلة والله يجعلو عام زين. وفي الحقيقة كل مشروق مبروك عند الله تعالى. الحرث الأول كيكون زريع الشعير، كيكون واحد الفدان صغير كيديروه للبهايم، واحد القردة صغيرة اللي كتكون حدا الخيمة. داكشي علاش الوالد كيتحرف بالخيشة اللي فيها الشعير وكيشتت الزرع قبل الحرث. كانت خطوات ديالو مقادة والزريع مقاد مع المشية ديالو، غير يسالي يربط الزويجة يعني الزوجة ديال البهايم، ويحتال المحراج في يدو العكاز والزلاط في يد اليسرى، ويقول بسم الله، يعلم المطيرة ويكملها ويدوز للآخر حتى يسالي وكيعاود من جديد. كيستمر الحرث أيام وأيام حتى كيسالي كلشي، وكانت كدوز المراحل على الشكل التالي: القليب، الثنية، التزرويق والتبنييج والتكراب والمشيط. وكيتسارح باش كنجيبو ليه الماكل، عاد كيريح وكيريح حتى دوك البهايم اللي معاه، كيدير لهم العلافة في وجههم ولا في فمهم فيها الشعير ولا شي حاجة ياكلوها، وكيخليهم يرتاحوا وكياكل حتى هو. الماكلة إما كتكون صايكوك لبن وخبز كل نهار وشنو مقسم ليه الله، ياكل داكشي ويتوكل على الله ويكمل الخدمة ديالو. كانت كدوز أيام ديال الحرث زوينة، وكان الحرث كيشد مدة ديال أيام تقريبا سيمانة 10 أيام 15 يوم على حساب، وكيكون على مراحل مفرقة. فيها البكري يعني داكشي اللي كيتزرع بكري، وفيها المازوزي داكشي اللي كياخد الوقت يعني تزرعو حتى كيسالي ديال الشتا. أكبر حدث من بعد الحرث كان هو الحصاد. مكانوش الماكينات تاع الحصاد والدراس داك الوقت، كان غير المنجل باش كيشهى بسرعة وكطيب السبولة. كيبدا الوالد يوجد في المناجم باش نمشيو نحاصدو، كيدي المناجل القدام للسوق يمطيهم عند مول المناجل، وكيشري على خاص شي واحد جديد كيوجد الخناشي يصايب بيهم التبانتة اللي كيلبسوها الحصادة باش ما يكرفسوش حوايجو. كيصايب الوالد صباعيات اللي كيديروها الحصادة، في الصباع الصغير كيديروا واحد اللعيبة كتسمى بوخاتة باش ما يضربهمش المنجل. بكري كانوا الناس الحصادة قلال، كان كيديروا التويزة بيناتهم. التويزة يعني كيتجمعوا الناس ديال الدوار حاصدوا لهذا ولهذا ولهذا، يساليو من عند واحد ويدوزوا عند الاخر.
باش يساليو كلشي. كل خيمة كتلقى فيها 6 حتى ل 12 الولد وبنت، وكل واحد كان كيحصد زرع هو وولادو، واللي ما عندوش كيتعاونوا بيناتهم. كانوا شي رجاله من الدوار فاش كيدخل الحصاد كيمشيو للشاويه، كيمشيو يحصدوا جماعي. الشاويه كانت معروفه بالمحاصيل الزراعيه الوفيره ديالها، كيجمعوا فليسات وكيرجعوا، كيجيو للدوار حتى كيلقاو الناس كلشي حصد. وبداو في الدراس، اي واحد كيكون عنده الحصاده كان كيتهلا فيهم في الغدا، اما سايكوك، اما اللبن، اما كسكسو، اما خبز واتاي، كل نهار ورزقو. ولكن الحصاده كانوا كيتهلاو فيهم الناس. الحصاد بالمنجل ما كانش ساهل، حتى النهار كامل والحصاد محني جالس كيحش في الربيع اللي هي السبوله يابسه، وكيجمعها وكيديرها قبطات. غير هو في مره فاش كيوقف الحصاد كيعمر ديك الخنشه، كيدير فيها دوك السبايل، كيعقدهم بسبوله واحده اخرى وكيلوحها، كتسمى الغمار، ويحطها في الحصيده. كيتسارحوا باش كيكملوا الخرجه ويرجعوا يشدوا عاوتاني خرجه واحده اخرى. كانوا شي وحدين كيحصدوا وكيدندنوا بشي اغاني. حنايا صغار كان با كيعيط لينا نجمعوا الغمار. الغمار هي ديك السبوله اللي كتكون بحال الدريعه ديال الحشيش، ما عرفتش كل منطقه وشنو كيسميوه. ويمكن ملي كيحصد كيتجمع عليه بحال القبطه ديال النعناع وكتكون كبيره، وكيحطها حداه وكيكمل عاوتاني. المهم تقريبا المعنى كنظن راه وصلت. وكيبقى في الحصيده حتى كيسالي، عاد كيجيب الناقه ولا شي بغل. حنا الوالد ديالي كان كيجيب الناقه ديال عمتي صفيه وكينكل عليها الزرع، يعني كيبقى ينقل عليها الزرع في الجراف كبير. الجراف كيكون كبير بحال شكل الكروسه. كيعجبني نركب على الظهر ديال الناقه، وفاش نفرغوا الغمار ونكونوا راجعين للحصيده كنت مجايب فوق الناقه وكندندن انا وياه. فاش كنكملوا هاد التنقال كامل كيكون نادر ولا كبير، وكيكون كبير حدا الكاع. كنخليو يتشمش مزيان قبل ما يجي الدريس. ما كيجي الدريس فيلم واحد اخر هذاك عاوتاني. راك تامر هذا الدريس وسير واجيب البهايم وصفي الزرع وجيب اللوح وبدا دريه وحسب الخناشي 9 ولا 10 خليها الزكا الى اخره. ذكريات زوينه وكل حاجه بوقتها غادي نعاودها لكم. الكسيبه في العروبيه شي حاجه ضروريه، ما عدا لي ما صاب ليا جهد. كانوا يكسبوا البقرات باش يولدوا العجول والعجلات، يعطيو الحليب اللي منو اللبن والزبده والسمن الحار اللي كانوا العيالات يملحوه ويديروه في الطاس حتى كيحيل، يتسمى السمن الحايل ولا السمن الحار. تلقاه في كسكسو وفي الحريره وفي الرفيسه. وكانوا مع البقرات كيربطوا تور يعلف تا كيسمن وكيديوه السوق، يبيعوه ويشريو من فلوس عجل واحد صغير يربطوه تا هو. كيكسبوا الناقه ولا الجمل باش ينقلوا عليها الزرع والتبن والقشبيل. تيكسبوا بغل الحرج ولا الكرويله، وتيكسبوا الحمير للدمير في الحرج وفي الدراس وفي المركوب وفي الزقا ديال الماء وفي هزان الزرع للطاحونه. وتيكسبوا الغنم يبيعوا ولادها ويعيدوا منها ويستافدوا من الصوفة وقت الدزازة. الدزاز كان عندها واحد الطقوس وحدة أخرى. ملي كيجي الدزاز عندك خصك دير قصرية ديال الدزازة كتكون بالحليب والطعام، يعني الطعام بالحليب، وتوكل الناس وتعطي للجيران وكيقولوا فلان راه دار دزازة راه عندو قصرية دزازة. كاين اللي كان عنده العود ديال التبوريضة في الموسم، هادو كيكونوا من علية القوم، الناس اللي لاباس عليهم شوية. وكاين اللي كيكسب الدجاج وبيبي والوز والبط، وحتى الحجل تا هو كانوا كيربيو شي ناس. المهم كيتهلاو في الضياف وكيذبحوا منهم مرة يستافدوا من البيض، شي ياكلوه شي يبيعوه. كسيبة كتبغي الخدمة، نهار كامل خصك تخدم، ربط، طول، دوكلوتشد، نقل، ورد، نكس، علف الى اخره. الحاصل كلشي كيضرب تمام، عيالات ورجالة، دراري صغار وناس كبار. كانوا البهايم عزاز علينا كنولفوهم لدرجة كنت كنبكي على شي بهيمة إلا تباعت وانا صغير. مازال نعقل شحال من مرة بكيت عليهم، نهار يبيعوا لي البقرة ديالي ونهار يبيعوا العجل، نهار يبيعوا الخروف. فاش كتشوفني امي كنبكي كتجي وكتسلق ليا بيضة وكتقول لي صافي ما تبكيش، شوف خذ الخروف ديالي احسن من هذاك راه شرف. قالت الوالدة مسكينة عا كتساويها معايا، الاخر كيولي يمشي هداك الخروف تا هو كيتباع، ونفس الذكرى كتعاود خذ الخروف ديالي هذاك راه شرف. كانت اول مرة نشوف في الصور ديالي شي واحد غادي يتوفى. صراحة كانت ذكرى لي قاصحة بزاف. كان واحد المريض في اللحظات الأخيرة ديالو في الحياة، كان هو عمي الشقيق ديال الوالد، ساكنين بزوج في خيمة ديال جدي الله يرحمه. فاش بغاو يفرقوا الكوانن، يعني فرقوا الكوزينة وكل واحد يدير كانون بوحديتو، الوالد شد البيت التحتاني، سد ليه بابو وفتح ليه باب جهة القبلة ودور بيه حلقة مبنية بالحجر والغيس.
كان عمي مبقاش كيهضر، من شي شهر تقريبا ومبقاش ياكل، كان وجهو صفر وفمو محلول. الوالد كيقطر ليه الماء بالليكا ديال الصوفة مغسولة مزيان، وكيدير ليه الماء فمو مع شوية د السكر باش تعطيه شوية الطاقة. الناس كيدخلو ويخرجو، كيبان عليهم الخوف من الموت، كلشي خايف، كلشي كيقول الله يكون معاه، السيد راه عيان بزاف. حنا صغار كنا كنحضيو غير الوجوه، وفاش نحسو بالخوف كنخرجو مع الخرجة وكنبقاو كاسن كنلعبو برا باش ننساو شوية. تبعنا الوالد عند الباب، بقا واقف ويغوت الفقيه، غوت الفقيه ديال الجامع، قال لي عافاك دخل شاهد لخويا راه كاس كيموت، وعرف كيفاش تقول العيالات راه خويا مات الله يرحمه. دقيقة من بعد كان الصوت ديال العيالات وصل للقرن ديال الدوار، وبداو الناس يتجمعوا يعزيو. الوالد بقى فيه الحال لأنه مات له خوه، والأخ في البادية راه ساند، وبزاف د الحوايج. كانت شي طقوس غريبة، العيالات كيبكيو ويندبو في حناكو، وباللي جات النياحة سخان الطرح، وبدا التعدد والتنوح. مشيتي وخليتينا هي ما كتعرفش كاع داك السيد، المهم عا جاية باش ضرب داك البريكول وصافي. العيالات كيبكيو ويندبو في حناكو، وملي جات النياحة سخان الطرح، بدا التعداد والتنوح. داكشي بحال شي أهازيج حزينة كتخلي كلشي نوض يبكي. صيفطو شي حد للمدينة على حمار وبناو خزانة، وبقاو يتسناو حتى جاو الكفن وجا، حنطوه كفنوه، عاد دخل الفقيه وغسلو وكان المرفع والغسالة ديما في الجامع. فاش كمل الفقيه خرجوه وقراو عليه السلكة، يعني الطلبة بقاو جالس كيقراو واحد 5 د الأحزاب ولا كتر حسب عدد الطلبة اللي كانوا، وهكذا كيقراو حتى كملوا 60 حزب. من بعد هزوه في المرفع والعيالات جالسين كيبكيو. هزوه في المرفع والعيالات والو، واش ردوا لساناتهم لفمو. تبعو الرجال للروضة والعيالات مازال كيبكيو. كان الروضة كيمشيو لها غير الرجال، جراو علينا حنا صغار ما خلاوناوش نمشيو. فاش رجعوا من الروضة كانوا الجيران جابوا الطعام، وفي نفس الليلة داروا ليه الناي. قراو الطلبة وتفركتوا الناس، وبقاو العزايا كيجيو مرة. الناس كانوا كيتعاطفوا مع بعضياتهم في كلشي، في الفرح وفي الحزن. ولكن في الموت كنت كنشوف كلشي حزين. الا لما ميت داك السيد راه كيجي كلشي، واخا ما يكون كيجيك والو، لكن راه كتحس بالحزن اللي حاسين به الناس وكيتضامنوا معك. كيبقاو العيالات يعاودوا للعزايا على اللحظات الاخيره ديال الموت، حتى كنوليو حنا صغار حافظين اش كيقولوا. وفاش كنرجع الصمت اللور كيبان ليا بلي الناس القدام كاع مشاو تقريبا، كلشي مشى، غادي نمشيو حتى حنايا كاملين. الله يرحم القبر وما خلى، والله يرحمهم في هاد النهار هذا. من بين الذكريات اللي بقات محفورة في الدماغ، الموت ديال عمي خلى واحد الأثر كبير على الأب ديالي. الأب ديالي حزن بزاف، كنت كنشوفو غير مهموم وسايح، لأنه راه فقد الأخ ديالو. وكيف ما قلت لكم أخ في البادية راه سند ورفيق، يرد لك الهيبة. واخا الدوار ديالنا كامل عائلة، ولكن راه الأخ راه شي حاجة مقدسة. الله يرحم عمي في هاد النهار هذا، ويرحم كاع اللي ماتوا. ملي عقل في الصغر ديالي ما كانوش ألعاب بزاف، قليل داكشي، وحتى إلا شراو لينا شي حاجة في عيشورة راه مكانش كتفوت الشهر ديالو. لكن كنا كنصايبو ألعاب لراسنا، كنا نقلبو على حجيرات مقادين 5 باش نلعبو القيوش، وكانت البلاصة كتكون زينة إلا لعبنا فيه التراب، كتكون ناضية اللعب. كنا نجمعو الشقفات خاوية د الببوش اللي مات، وكنقارنو بعضياتهم، يعني واحد كيبقى يكليكي على الببوشة ديال الآخر، ولا تقبات لي الببوشة ديالو راه خسر، كيتسمى خاسر. واش كنصايب دراجة الروايد بالدرك يعني بالزعبول، واللوليب بالقصبة الرقيق. كنتقب القصبة الغليظة من الجنب ونحسبهم من الراس، وكنجمعهم مزيان على جهتين، وكنبدا نجري فيهم، كنتفحهم ونجري موراهم وندير في الروايد. بعد ما نركبو على شي قصبة ونديرو فيها بحال شكل ديال العود، كنا نمثلو التبوريضة على أننا راكبين فوق خيل اللي هما قصبات ديال العواد، كنقولو راه العود، والمحرك كنبداو نجريه. اللي داز من الكبار يقول لينا ومبارك العود. داكشي علاش اللي كيقولك لي شتي راكب فوق القصبة وقول ليه مبروك العود. واللعبة اللي كانت كتلعبنا بزاف فاش كتكون صابة الشتا، طيح الشتا بزاف، هي كنمشيو نجيبو الطين الصفر ولا البيض وكنعجنوه ونصايبو به طباصل، جبانيات، كيسان وغيرهم. كنبنيو خيمة بالحجار ونلعبو بويتات. في الربيع فاش كيكبر الشعير ويكون باقي فتي، كنصايبو الزوايات، واحد الزمارة كتصايب من الشعير. شي دراري كانوا كيصايبو كمانجة من الطارو ديال الزيت،
والسبيب من شعر العودة، وكيصايبوا ليها الحكاك واش يغنيو بيه. ودلال كانت عزيزة عليه النعرة كيسميوها العوادة، يصايبها من قصبة كامل. وكانت عندنا واحد الرويضة من صولة ديال البرويطة كنلعبو بيها انا وخويا، كنشدوها من ودنيها وندحرجوها وحنا محنيين. كانت لعبة خطيرة. شحال من مرة تكركبنا وطحنا. فاش كنا نبغيو نلعبو الكورة كنا نجمعو الشراوط ونحزموه. اما البنات فرا كانوا كيصايبوا عريسات الخشبات والشراوط وكيبنيو بويتات. الشبان الكبار كانوا كيبقاو يتفرجوا فينا هما لاعبين تما شي حاجه كيلعبوا فيها. كيدخل واحد كيحط رجل وسط القرعه وعنده الحق يضرب برجل وحده، والاخرين يحديو ليه حتى يتلافت ويضربوه. كانوا كياكلوا العصا مزيان، واللي قاسو برجلو راه كيدخل ليه. هادشي يزيد عليه ألعاب كثيرة بحال الغميضة وحبل والبي والطرومبية وبليدة وبزاف ديال الألعاب وغيرها من الألعاب اللي كنا عندنا فيها ذوق خاص. وكانوا الكبار ما كيبغيوناش نلعبوا فيه، يقول لك هادشي راه ديال الكبار. اما الصغار فراه كانوا منبوذين. اما في الدخول المدرسي راه العقل بان قليل اللي مدخل بنتو المدرسه، حتى الدراري ما كانوش كيدخلوا، قليل اللي كيمشي. وخا كانوا الادوات قلال كاين المطعم والمدرسه كانت قريبه. كانوا كيقولوا واش على المطعم الا بغيتي تقرا، الا بغيتي تقرا غادي تاخد المطعم، والا ما خديتيش المطعم راه ما غاديش تدخل تقرا. يعني القرايه مقرونه هي والمطعم بجوجهم. شحال من وحده بقات جالسه في الدار حتى تزوجات، وكيقولوا باللي كل فوله راه عندها كيان ديالها. غير كتبدا البنت تكبر ما كتبقاش امها تخليها تلعب معانا، وتولي ديها مع العراسات، ولا مشات تسقي كدير الزيف والشده كتغطي على الوجه ديالها حتى ما كيبقى يبان فيه والو. امها فوقاش ما مشات لشي عرس كتبقى تهضر وكتقول ليهم مثلا سميات مثلا بنتها نقولوا عايشه، كتقول عويشه عندي خرجت حادقه شبهاني تبارك الله كلشي كدير، بقيت كاع كنقيس الماء راه مهنياني من تماره ومشقه. كان هذا بحال شي اشهار ضمني. حيتاش داك الوقت الولاد فاش كيبغيو يتزوجوا ما كيتلاقاوش مع البنت، كلشي كديرو الام، هي اللي تختار، هي اللي كتشكر، هي اللي كتتفق مع الام العروسه على كلشي. الدري ولدها جهدو يسولها كيف داير، واش طويله ولا قصيره، غليظه ولا رقيقه، كتوصفها لي. حتى التصاور ما كانش. من بعد هذا تجي واحد المهنه ديال الخطابه، كانت مرا كتجمع التصاور ديال البنات وكتبقى تشاهد الناس اللي باغيين يجوجوا ولادها. وشي مرات قبل ما يوافق على الزواج كتبقى تشكر ليه فشي وحده، هادي راه حادقه، هادي راه مزيانه، باش نهار يزعم يقلب على شي وحده يقولوا لي راه كاينه ها العروسه ديالو. من بعد ما كيخطبوها كتجي التفكيره هادي هي ديك الزياره ديال العريس والعائله ديالو للعروسه في الاعياد وفي المناسبات. كيديروا العرس والعريس مازال ما شافش كاع العروسه كيفاش دايره، رمانه مغمضه وصافي. المهم كانت النيه، كان المعقول، كان الصفاء، كانوا بزاف ديال الحوايج اللي زوين. وما نكروش كانوا حتى شي حويجات خايبه. منقولوش بان راه الزواج كان وما كانوش شي حوايج اخرين، كان كاع داكشي اللي كاين دابا، غير هو كان مستور وكان الحياة والحشمة. والناس ما كانوش كيتعاطاو لشي طريق خايب. بنادم كيكبر شوية صافي كيبان ليه في الزواج كيتزوج، ما كاينش شي حاجة وحدة اخرى. بنات في دوارنا ما كانوش كيدخلوا المدرسة قليل، كانوا الاقسام عامرين غير بالدراري. الناس تيقولوا المرأة بسعد الراجل، يعني غتزوج كتمشي عند راجلها. اما باش تقرا راه ما تستافد منه. هادشي اللي كانوا كيقولوا. داكشي علاش شي خوت الله يعفو عليهم كانوا في الورش كيعطيهم غا الشياطة، وكاين اللي كيجيو معاه يطويو معاه. البنت عا كتبدا تبان شويه كتمنح امها ما تبقاش تلعب معاه، وإلا خرجت كدير الزيف تحنك بيه، ما كتبقاش مشاك، وكتبدا تعلمها تعجن وتصبن وتطيب وتجمع الخيب وتقابل خوتها إلا غابت، وتعلمها تنتف الصوبة من البطانة وتغزلها وتنشفها، وفي السكن تغزلها وتخدم بالمغزل الكبير وتغزل السدة بالمغزلة. وفاش يكون المنجج تعلمها تنجج. بحرية كانت بنت من بنات ديال الجيران ديالنا، في الصغر شحال لعبنا معاها، ولكن غير ملي كبرات شوية صافي راه ما خلاوهاش تمشي تلعب معاها، جمعوا طواو معاها. المهم منعوا عليها انها تخرج ولا تبان مع الدراري برا. شوية كبرات صافي تسمعنا باللي بحرية راه تزوجات. بنت كان سميتها بحرية. سمية كيفاش دايرة غريبة كانت التسمية شوية، ولكن كانوا اسماء بزاف بحال ليزا، فاطمة، طامو، حدو، خديجة، كلثوم.
الأكشرية كان كيسمي ولادو فاطمة الزهراء، الحسن والحسين ومحمد. هادو أسماء كانوا من الزوجات والأحفاد والحفادة ديال الرسول صلى الله عليه وسلم. داكشي علاش كانوا كيسميو هاد الأسماء هادو تيمنا بيهم باش يخرجوا صالحين. أبو بكر سموه أبو بكر بزاف. كنت نعقل واحد الدري صاحبي كان سميتو أبو بكر، كنا نغوتو ليه الصديق، ديما معروف أبو بكر الصديق، تا سميناه الصديق. وكنقولوا له أبو بكر، شكون أبو بكر الصديق، حنا كنعرفو غير الصديق. وانتشرت عليه هاد السمية هادي، حتى في لاكارت ملي غادي يصايبها غادي يكتب الصديق بلاصة أبو بكر. واحد النهار مع المغرب سمعت ختي جالسة كتقول لأمي راه فلانة غادي يجيو فيها الخطاب، راه ولد فلانة راه جاي باش غادي يخطب فلان. غسلو وبدلو حوايجهم ودخلو عند جارتنا الهجال. هاد جارتنا هادي كان ميت ليها الراجل. اختي الكبيرة هي اللي قالت لي راه شي ناس جايين يدويو في ديك البنت. ضرني راسي ما خلاونيش نمشي معاهم. المهم ما تفكيتش، غير بانوا لي الناس جاو ولا ندخل معاهم. بغات امي تجري عليا وهي تقول ليها فاطمه، والله ما يمشي. شديت القنيته وبقيت حاضي اش غادي يطرا. عمرني ما حضرت لداكشي. جابوا الصينيه عمرو اتاي، كلاو المرقه السفه ديال السميده مدردره بالسكر والقرف، ودواو على الفلاحه، على الحراره، على الغلا في السوق، على البهايم، على القبيله، على الفقيه الجامع، على المده العربي والداميه، على مسيطيفه دا خوه في القليميه. ماشي خبارات وحدين اخر. الاخير غادي يسكتو ويتنقز الام اللي باغا تخطب لولدها. قالت الراجل لا ودويس محمد. هو يتجمع وجمع الوقفه واستعد بحال لقى شي خطاب سياسي كبير. كيبان لي بحال شي واحد في قبه البرلمان في البيت الابيض غادي يلقي خطاب. هو يقول هو السي عبد السلام، راه حنا جينا طالبين ضيف الله. هاد السي عبد السلام هو خو فاطمه الهجاله المومضه العروسه. راه حنا جينا طالبين ضيف الله، خاطبين راغبين في يد بنتكم لولدنا الجيلالي. وعاودها شي جوج مرات وحدين اخرين. جاوبوا عبد السلام ومرحبا سيدي ومئة الف مرحبا، هذاك ولدنا وهذه بنتنا والله يسخر. وهادشي بان لي داز مزروب، يعني الطريق كانت مواطيه فارشه ومقادن داكشي على بكري. من بعد غادي يبقاو يدويو وبداو كيهضروا وهما بداو يتفقوا على الصداق وعلى كلشي. جاوبها بو العريس غادي نديرو بحال كاع القبيل، نعطيكم 10,000 و20 تبقى في الكاغيط والذبيحة علينا. هادشي اللي تسالونا، بنتكم راه ما يخصهاش خير. فاطمة عارفة الدري خدام مع بوه في الفلاحة وغيسكن معاهم، وبناو ليه بيت في المراحل التحتاني. زغرتت خت امي فاطمة وقراو الفاتحة وقالت ليهم ام العريس هذا الخميس لا، والخميس الاخر نجيبو ليكم الخطبة والعرس ان شاء الله حتى يفوت الحصاد. وهي تدوي من العروسة وهي تقول لهم الكتبة امتى، هو يقول لي وهايلي دابا حنا بيناتنا وصافي راه دوزنا معاكم الكلمة. كوا غدرا غادي نكتبو العدول واش غيكون في السوق، ومن بعد راه يديهم يكتبو. وكوني هاني راه حنا ناويين للخير بلا ما تخافي. تفركشت الجماعة ورجعت الخيمة خايف. ساعة ما دوا معايا حتى شي واحد ومشيت لبلاصتي تسلت وبقيت جالس كنفكر في هادشي هذا وكنشم في يدي الريحة ديال السفة وكنضحك كتعرق مزيان. هاد البارتي هادي خوتي غادي نحبسوها هنايا. كندوات على الخطوبة كيفاش كدوز في البادية والاجواء ديالها، على امل ان هادشي يلقاكم بخير وعلى خير. والبارتي الماجية ان شاء الله غادي تكون على اجواء العرس وكيفاش كدوز من هنا حتى لتمايا. هادشي غادي يلقاكم بخير والبارتي الماجية تلقاكم على خير ان شاء الله، والى اللقاء.